هالو لويتي، أهلا وسهلا بكم معايا في قناتي تعلم ألماني بالعربي. الدرس بتاعنا النهاردة مهم جدا لأي حد عايز يتعلم ألماني بأسرع طريقة. أيوة، بأسرع طريقة هخليك تقدر تحفظ وتتعلم كلمات وجمل كتير من كلمة واحدة بس. تعالوا نشوف مع بعض هنتعلم ده كله ازاي من كلمة واحدة بس. طيب، قبل ما نبدأ الدرس بتاعنا خلينا عارفين ان الكلمة الأساسية اللي معانا في الدرس هو فعل geben. geben geben يعني يعطي. نحطه في جملة: Ich gebe dir das Buch. Ich gebe dir das Buch. Ich gebe dir das Buch. أعطيك الكتاب. يلا نبدأ نشتغل على فعل geben. لو حطينا قبل geben aus هتبقى ausgeben. ausgeben ausgeben بمعنى ينفق أو يدفع. ausgeben. نحطها في جملة: Ich gebe viel Geld aus. Ich gebe viel Geld aus. أصرف الكثير من المال أو أنفق الكثير من المال. Ich gebe viel Geld aus. طيب، لو حطينا قبل geben هتبقى vergeben. vergeben بمعنى يسامح. vergeben. نحطها في جملة: Ich vergebe dir. Ich vergebe dir. Ich vergebe dir. أنا أسامحك. لو حطينا قبل geben auf هتبقى aufgeben. aufgeben aufgeben بمعنى يستسلم. نحطها في جملة: Ich gebe auf. Ich gebe auf. Ich gebe auf بمعنى أنا أستسلم. ولو حطينا قبل geben vor هتبقى vorgeben. vorgeben بمعنى يدعي. نحطها في جملة: Er gibt vor, reich zu sein. Er gibt vor, reich zu sein. يدعي أنه غني. ولو حطينا قبل geben zu هتبقى zugeben. zugeben zugeben بمعنى يعترف. نحطها في جملة: Ich gebe zu. Ich gebe zu. Ich gebe zu بمعنى أنا أعترف. لو حطينا قبل geben an هتبقى angeben. angeben بمعنى يعطي معلومات. نحطها في جملة: Geben Sie bitte Ihre Daten an. Geben Sie bitte Ihre Daten an. Geben Sie bitte Ihre Daten an. ادخل بياناتك من فضلك أو اعطي بياناتك من فضلك. ولو حطينا قبل geben Bescheid هتبقى Bescheid geben. Bescheid geben بمعنى يخبر. نحطها في جملة: Der Arzt gibt dem Patienten Bescheid. Der Arzt gibt dem Patienten Bescheid. يخبر الطبيب المريض. ولو حطينا قبل geben nach هتبقى nachgeben. nachgeben بمعنى الاستسلام. نحطها في جملة: Ich gebe nach. Ich gebe nach. Ich gebe nach بمعنى
أستسلم. الجملة دي مهم جدا تكون عارفها. أنا أعطيك كلمتي. Ich gebe dir mein Wort. Ich gebe dir mein Wort. أنا أعطيك كلمتي. آخر كلمة معانا، لو حطينا قبل geben أب هتبقى abgeben. abgeben بمعنى ايه؟ عايزاكم انتوا تقولولي يعني ايه abgeben. هستنى الإجابات بتاعتكم في التعليقات. طيب وبكده يكون خلص الدرس بتاعنا النهاردة. أتمنى يكون الدرس عجبكم واستفدتوا معايا. لو حابين نتكلم عن أفعال تانية بنفس طريقة الدرس بتاع النهاردة اكتبولي في التعليقات، وهستنى الإجابات بتاعتكم. تشوس.